السلام عليكم ومرحبا بكم. هنايا حباباتي العزاز راح نديرو الدوباره. هاي الحمص تاعي بعد ما طيبته شوية، هذا الحمص بالدرع ما طابلي، درت فيه الكربونات ودرت شوية الخميره تاع الكاطو، وهنايا وجدت له الدوبه تاعو، الطماطم تاع الحب، القارص، الدبشه، الفلفل الاخضر، الطماطم تاع الحب، راس الحانوت، الفلفل الكحل، الفلفل الاحمر، الهريسه، هنايا الطماطم المصبره ها هي وين، والهريسه ها مليك. هذو درتهم هنايا، هذو جملتهم كامل les épices راح نديرهم فيها كامل. وهنايا هاني وين نخلط الطماطم تاع الباطا، هاني نخلط فيها كيما هكا، ندير لها شوية ماء، نص باطا هذه تاع الهريسه درت فيها الماء، ونحل هذيك الهريسه والطماطم، نحل هذيك الهريسه الساع كيما راكم تشوفوا فيا هكا بالمغرف. حبيبتي بنتي تحلوها مليح، وهذا ولدي راهو يساعد فيا كيما هكا. هذو les épices قلت لكم، فلفل الكحل، الفلفل الاحمر، راس الحانوت، التوابل كامل مخلطه، الكمون كم نديرهم كامل كيما هكا. نحلم في هذيك الهريسه مليح شوية ما كيما هاك. هام كلش قدامكم، الفيديو واضح، حطيت كلش بالي ما فهمش هضرتي يشوها ويشوف بعينه. هنايا شوية ملح، ما تكثروش، وكل واحد كيواش يحب يزيد يزيد. كاين اللي يشتيها مسوس، كاين اللي يشتيها مالحة. الحمص كي طاب ما درتلوش الملح. هنايا الطماطم المصبره درت لها شوية ما ثاني، نزيد نحلها شوية في الماء كيما راكم تشوفوا. هاي ليكم كيما هاك. هذه هي الدوباره، هذه اسمها الدوباره البسكريه. ما درتها لكمش خلاص الفيديو، ان شاء الله نزيد نعاودها لكم. واش بغيتو في les commentaires قولوا لي. هذه هي الدوباره بالتفصيل كامل كيما راها. هنايا راني نهز وندير في الحمص قيس عبد واحد، هاو يخلط فيها ولدي اللي هو ها شوية طماطم، شوية هذوك التوابل اللي دارهم كامل، والهريسه. انا وجدت له وقلت له روح ولدي انا نصور وانت ديرها، هاي ليكم وانت خلطها لي ها كيما هكا. تخلطوها مليح وتشوفوا كل واحد واش بغى. واحد بغى la sauce تاعها يعود خاثر بزاف، واحد بغاها شوية برك، واحد هي حمرا شوية. الفيديو جا فلو. هنايا الفلفل الاخضر مقطع حبيبات صغار كيما هكا. هذه طماطم تاع الحب ها كيما هاك. ومن بعد كي تلقايها باردة دفيها شوية معليش، بصح ما تسخنيهاش بزاف، تسخنيها تروح البنه تاعها. هنا شوية دبشه كيما راكم تشوفوا، القارص والليمون، وتاكلوا بالصحة والهنا. وبارك الله فيكم، ونخليكم ان شاء الله اللي جربها راهي بنينه، ورجعوا لي في les commentaires وما تندموش. وهذه زيت الزيتونه اللي عندها، اللي تشتي زيت الزيتونه هي البنه تاعها، هي زيت الزيتونه كما نقولوا زيت الزيتون. هاي ليك كيما هكا حبوباتي الغاليات، وتاكلوا بالصحة والهنا وراحة البال ان شاء الله يا ربي.